المتسابق فرحان البدري. بسم الله الرحمن الرحيم. اللجنة الكريمة، سيد غزوان، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله. هلا بالبدري. الله يعزك، لا هلا عيونك مولاي. الإمام مسلم بن عقيل قاعد نسولفها بلهجتنا العامية، قاعد ببيت طوعة. خوش. وصل علم لابن زياد بأن مسلم موجود ببيت طوعة. ببيت طوعة، اجى الجيش طوق البيت. تمام. طلع الإمام مسلم هو وطوعة بنفس الوقت. هنا طوعة قال له أنت زلمة وحيد وهذا جيش هواية، شلون راح يكون الحرب وياهم؟ خوش. جاوبها الإمام مسلم يقول هالحرب عدنا نشب ونشيب عليها، وهاي ما يبين وين تاليها، من سيف الجهنم راح اوديها. عافية عافية. الحرب عدنا نشب ونشيب عليها، وهاي ما يبين وين تاليها، من سيف الجهنم راح اوديها. الكثرة على الشجاعة هاي موش وياي، كلها مشوربة بس زلم مالي. الله. الكثرة على الشجاعة هاي موش وياي، كلها مشوربة بس زلم ماليها. الكوفة تظل بس حرمة وياهل، هذا الجيش العزرائيلي الكوفة تظل بس حرمة وياهل. الله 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 عليك. السيدة أم البنين سلام الله عليك. يوم الحسته وقت الموادع حان، قالت وص اخوتك يا قمر عدنان. ويلي. يوم الحسته وقت الموادع حان، قالت وص اخوتك يا قمر عدنان. حق رباي اريد يصير بالميدان، اريد حسين صج يقول عند اخوان. الله. حق رباي اريد يصير بالميدان، اريد حسين صج يقول عند اخوان. ولو مو وافية ومضحية بالشبان، نص المجتمع ما صارت النسوان. الله عليك، الله عليك، عيدها عيدها. الله عليك، الله يسلمك، الله عليك. يوم الحسته وقت الموادع حان، قالت وص اخوتك يا قمر عدنان. حق رباي اريده يصير بالميدان، اريد حسين صج يقول عند اخوان. ولو مو وافية ومضحية بالشبان، نص المجتمع ما صارت النسوان. انت من يومك صارن نص الكلمة ونص الراي، انت من يومك صارن. الله يعزك. الإمام القاسم عليه السلام يحاكي الإمام الحسين من يشوف قلة ناصريه، يقول له يا عمي لا تظل محتار وتفكر، يا عمي لا تظل محتار وتفكر، هاي فلاحتي بس تامر وتشر. معذب كان ابوي وقال لي من تفوت يا ماي عيون ابوك من الزلم كثر. يا عمي لا تظل محتار وتفكر، هاي فلاحتي بس تامر وتشر. معذب كان ابوي وقال لي من تفوت يا ماي عيون ابوك من الزلم كثر. شايف نقوتي من اتخير الخرفان، اريدك بالزلم تختار وتعور. ايش قد خرفان الوالد ذابح؟ لا ذبح قدهن من الجيش، ايش قد خرفان الوالد ذابح. الله عليك، الله يسلمك. الله احسنت يا فرحان، فدوا روح لك، الله يوفقك ان شاء الله.